وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. من الجنة والناس. صدق الله.